انا ما عنديش طاقة اتمسك بحد مهما كان قريب مني. على قد ما في ناس كتير وجودها مهم جدا في حياتي، لكن لو غابوا عني مش هموت. اتعلمت ازاي حياتي ما تتعلقش بشخص او ابني كل حاجة على شخص. بطلت اتعشم او اراهن على حد، دايما متوقع من اي شخص اي حاجة، وده بيخليني مطمن لنفسي اني مش هتخذل او اتوجع من حد. مساء الفل عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض مشروب الاوريو. مشروب ساخن جميل جدا جدا، طعمه بجد تحفه. يعني ب8 جنيه هنعمله العظمه دي كلها. شايفين ما شاء الله جميل جدا جدا. طبعا اللبن موجود في البيت، يعني احنا مش هنجيب غير 2 من الاوريو بس. واللي حابب طبعا ان هو يزينه باي حاجة من على الوش عادي خالص. يلا بينا في البداية نقول بسم الله وندخل على المقادير. هنا عندي مجين من الحليب، وعندي هنا الاوريو هحطه كده في كيسة وهكسره. هنا انا عندي 2 من الاوريو، الاتنين هيعملوا في حدود 16 واحدة. ممكن ان احنا ناخد منهم 12 واحدة ونكسرهم ونحطهم على كوبايتين الحليب، 3 معالق من السكر البودر، وهقلب كويس جدا. المشروب ده جميل جدا جدا في الشتاء، حاجة مفيدة طبعا وسخنة وبتدفي وبيبقى طعمها جميل جدا جدا. احنا النهاردة مش هنستعمل كاكاو. انا هنا حطيته على النار وفضلت اقلب لحد ما القوام تقل معايا. ولما تقل معايا وبدأ يغلي حطيت حبة من شوكولاتة شيبس، وحطيت قطعة من الشوكولاتة، يعني في حدود 100 جرام كده من الشوكولاتة. وطبعا بقدمه معاكم. شايفين القوام واللون ما شاء الله جميل جدا جدا. على الوش هحط كده كريم شانتيه بالمنظر ده. قوامك عملنا مشروب الاوريو الساخن بجد تحفة جدا. انا عندي اوريو كده هحط على الوش بالمنظر ده، وكمان عندي اوريو كده من فوق برضو حطيت واحدة بالمنظر ده. وعندي هنا فريسكا برضو حطيت كده. شكل ما شاء الله الفنجال جميل جدا جدا ويفتح النفس. شايفين ما شاء الله عامل ازاي؟ جميل جدا جدا، مشروب جميل. يلا بقى اللي محطش لايك يحط لي لايك، وما تنسوش اللايك. في دقيقة ممكن ان انتي تعملي المشروب دوت كده قوامك. بجد هو مشروب جميل جدا جدا، والحاجات دي في الساقعة فعلا بتدفي وبتبقى جميلة جدا جدا. طبعا كده حبايبي بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب فيديو النهاردة يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد بإذن الله. حبايبي اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.